اطلع كده الطريق يا بابا شويه اهو. لا يا حلو عشان الجو هوا والسطح ما يستور عشان ما حدش يقع فيك ربنا يستر. يا ابو عايز اطلع شويه يا بابا. لا يا ابو معلش خايف عليك والله عشان بس السطح ما يستور هتكون مقلوبين ولا حاجه. بس يا بابا هتطير على الكفايه. ما تطيرش خالص. بس يا بابا مش مطير معايا يا بابا. حلو ده. هتبقى انا اهو. العبوا كوره في الشارع اجري. طيب يا بابا. العيال الواحد خايف عليها ايه؟ مش خايفين على نفسهم. تعالى نطلع من وراه. هو يا عم شكله دلخ. تعالى شويه ونقوم نسلم. ماشي يلا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، كل سنه وانتم طيبين وسنه سعيده عليكم يا رب. قبل ما تعمل اي حاجه انزل اعمل اشتراك وفعل الجرس ودعمنا كده، ولو في اي فكره في دماغك اكتبها لنا في الكومنت ولا حاجه عشان ايه تشجعنا وكده. انا بناشد يا جماعه كل اب وكل ام عن موضوع الطيارات، احذروا من الطيارات واحذروا من الاسطح. دلوقتي الاسطح بتيجي تبص ما فيش فيها صور
تلاقي الواد يتسحب من ورا ابوه وامه ويطلع يطير الطياره وتيجي يقع ويرجع يجيب لنا بلوه ونرجع نجري ونرجع نعمل. فانا بناشد ان الاب والام يخلي بالهم من الموضوع ده. موضوع الطيارات موضوع خطير جدا والله والله خطير جدا. يعني انا بكلمك الوقت حاليا والله والله وهتحاسب على يميني في عيال واقفه على الاسطح بس تعور ولا تدمر نفسك ما هوش فاهم. انت مش خايف على اهلك وكل اللي في دماغه ازاي اطير الطياره وافرح والعب والكلام ده. طب انت خلي بالك انت كاب وام بقى تعمل ايه بقى؟ تكون مراقب، شوف ابنك رايح فين، شوف ابنك جاي منين، تابعه تابع كل خطواته. والسن اليمن دول سن الاطفال دول يعني السن خطير، احنا برضو بنحذر منهم ونخلي بالنا نخلي بالنا منهم، لان ممكن واد في ثانيه والطياره شديده. مشكله العيال بتعمل طيارات كبيره قوي يعني ما شاء الله الطياره ممكن تشد، اذا كانت انا واقف هو ممكن تشدني. فما بالك الطفل بقى عيل صغير وكل ولا في دماغهم اكل ولا شرب، هو كل اللي في دماغه الطياره وخلاص، اطير الطياره واعمل الطياره واسوق الطياره. فاحنا نخلي بالنا يا جماعه، يعني اتمنى المراقبه شويه. موضوع الطيارات ده والله امر خطير وامر ما هو سهل يعني. اتمنى ان احنا نخلي بالنا من الموضوع ديت. كل سنه طيبين وكل سنه سعيده عليكم يا رب. وما تنسوش بقى تفعل الجرس والاشتراك وتظبط الجمال الحاجات الحلوه ديت. اي معلومه اي حاجه اي تعليق ان كان في ادائنا، ان كان ادائنا وحش ان كان ادائنا حلو، تذكرهم يعني. وكل سنه طيبين.